Bonjour et bienvenue. Donc inchallah نكملوا لا فورماسيون ديالنا اليوم غادي وصلنا لو ستاد اللي غادي نهضروا فيه ان شاء الله على لي نون كونفورميتي لي ريكلاماسيون وكيفاش نكوريجيوهم في سكون ابل لو بلان داكسيون دي زانومالي ou bien des non conformités. Donc bien sûr نشوفوا كل حاجه من هاد الثلاثه avec des exercices d'application. Donc ne ratez pas l'occasion de suivre ces vidéos. Donc أول حاجة ça c'est quoi une non-conformité? Une non-conformité c'est-à-dire le non-respect d'une exigence, عدم احترام وحدة من الضوابط, que ce soit une exigence contractuelle تعاقدية اللي كنا شفناها في le premier mois, ou bien une exigence réglementaire قانونية, ou bien une exigence normative, c'est-à-dire les normes. Donc l'objectif ديالنا اليوم ان شاء الله نشوفوا l'exemple ديال une non conformité. قلنا هاد non conformité نعاود هي le non respect d'une exigence, que ce soit contractuelle, réglementaire ou bien normative. Les non conformités, il y a des non conformités mineures et de non conformité majeure. Quelle est la différence? Une non conformité mineure, c'est-à-dire elle n'affecte pas d'une manière directe l'activité, ما تقدرش توقف لنا l'activité. مثلا هاد التصويره اللي قدامنا الازبال نورمالمون خصهم يكونوا في المكان المخصص ليهم, هادي سيتين ديشارج مزباله, الازبال خصهم يكونوا في لو هول دو ريسبسيون دي ديشي كنسموه لو هول. مرات نحاول نبدلو الدومين باش هكا نفتحو على جميع الدومينات, لان شي سؤال ممكن يخدم في دومين كيلكو سوا. دونك هنا هذا كيتسمى الهول, كنجمعو فيه لي ديشي باش نديرو لهم لو تري الفرز ديالهم. هنا نورمالمون ديشي تخوا هنا, دونك هادي سي كوا سي اون نون كونفورميتي, ولكن واش غتوقف لنا الخدمه؟ لا. دونك هادي سي اون نون كونفورميتي مينور. باغ اكزومبل اون نون كونفورميتي ماجور, هاد البلاصه فين تيخوا الكاميو الاسبال تقلب لنا كاميو هنا, دونك هادي سي ان اكسيدون او اون نون كونفورميتي ماجور. فوالا دونك نكملو. دونك كيما العاده في كاع الوثائق اللوغو دونتربريز, كاع الوثائق كيتسموا دي زونغيسترومون وداخلين في ان سيستيم دو ماناجمنت انتيغري. قلنا ان سيستيم دو ماناجمنت انتيغري ملي كيكون عندك بلوس كين نورم, تيكون عندك بزاف ديال لي نورم. دونك دابا لا دات دي ميسيون, تاريخ الارسال, نو دو ليميتور المرسل ضروري, شكون اللي دار هاد نون كونفورميتي, شكون اللي كتبها, لمن شنو سميتو, او ليو و لا دات, اليوم ومكان هاد لانومالي. لا ميم شوز ممكن تكون اون نون كونفورميتي, ممكن تكون اون بلانت ou bien une réclamation d'une partie intéressée, ممكن تكون un audit, عمرنا هاد نون كونفورميتي lors d'un audit, ou les actions correctives, وراه شفنا les actions correctives وهضرنا عليهم. ممكن تكون هاد نون كونفورميتي il s'agit d'un incident ولا accident environnemental ou bien un dysfonctionnement. دونك حنا عندنا une non conformité وهذا كيأثر على البيئة, دونك سي ان incident environnemental. incident هو واحد l'accident sans dégâts matériels ou bien humains. description ديال l'anomalie ou bien non conformité, دائما وصف ديالها les déchets disposés sur le lieu spécifié à l'emplacement des camions sur l'ordre d'un agent de coopérative. déchets disposés à l'extérieur des halls sur les caniveaux d'exhibition, يعني هنا déchets تحطوا خارج الكانيفو, خارج لو هول, وداروا على الكانيفو يعني على القوادس اللي غيدوز منهم ليكسيفي العصير ديال لي ديشي, حتى هو كنديروا ليه القوادس ديالو. دونك هنا كنديروا لاناليز دي كوز لي ا لانومالي. بوكوا دونك باغمي لي زاناليز هو ان هاد الهول في هاد الفتره فين تسجلت هاد لانومالي كانوا فيه اشغال, اذا كنا خدامين غير بالنص ديال الهول, ونا ترافايي كافيك لا موتي دو هول. دونك لي ريسك بروبابل, يعني الاخطار بروبابل ديال هاد لانومالي هما ديغراداسيون اي كولماتاج ديال الروكار, يكولماتي لنا يعني غيسد لينا هاد الروكار, ولا تسد لينا الروكار غيتسد لينا الباسان, وغيكون عندنا ان كو دو رياميناجمون فلوس.
ديغراداسيون دي السول، غادي ديغرادي لنا هاد الزبله خويتي على هاد الدالا، فغادي ديغراديها. دونك كو ديال غي مانيجمون الفلوس. نون ميتريز ديال لامباكت اولفاكتيف، الا كان الديشي محطوط هنا فغتكون عندنا الريحه. دونك هنا عندنا نون ريسبي ديال لي زيكزيجونس كونتراكتويال، لان الريكزونس كونتراكتيل قالوا لينا ما تكونش عندكم الريحه في هاد الزباله مثلا. وحنا اونتربريز عندها الايزو 14001، اذا ما خصناش نديرو بحال هاد السلوكات المخالفه للبيئه. ضروري لي ريسك باش تبان الناس. دونك دابا ندوزو لو بلان داكسيون دي زانومالي. شنو خصنا نديرو؟ لي زاكسيون ايميديات، يعني ايميديات يعني كوراتيف. لي زاكسيون كوراتيف. شنو هما دي زاكسيون كوراتيف؟ خاصنا نشدو هاد لي ديشي اي لي ميتر دون لو، باينه بالعقل هاد لي ديشي نردهم لهم. دونك هادي هي l'action curative، يعني les actions à mettre sur place. La date de réalisation هي la date نيت ديال l'anomalie. هنا الريسبونسابل مثلا مسيو حمزة. Voilà. Les actions correctives, c'est-à-dire les actions à long terme pour que le problème ne se répète pas. Pour que le problème ne se répète pas. يعني باش ما يتعاودش المشكل. pour que le problème ne se répète pas ما يتعاودش كنديرو هاد لي زاكسيون. دونك parmi les actions اللي درنا هو sensibiliser les chauffeurs d'évacuer les déchets. يعني الشيفور مايجيش يخوي الديشي، حاول يرد الكاميو يبلاصي مزيان عاد يخوي، و تا البلاصير ديالو وقف معاه مزيان. هنا عندنا واحد الخطر، هنا لاحظتو معايا الكاميونات يرجع راه ممكن يتقلب. هنا عندنا واحد الخطر بوان نواغ هنايا. هنا sensibiliser la coopérative sur l'importance، يعني التعاونيه اللي كدير لو تري، كدير التري ديال هاد الازبال، يعني الفرز ديال هاد الازبال. نديرو ليهم واحد انفورماسيون، واحد طول بوكس، واحد تي بي ان، واحد تول بوكس ميتينغ على لامبورطونس ديال البروتيكسيون دونفيرونمون. سيرتو حنا باش نحترمو لي زيكزيجونس كونتراكتويال ونحترمو الايزو 14001. من بعد ما كنشوفو هاد لي زاكسيون كوليكتيف كيدارو كنرجعو نكملو، كنشوفو واش هاد لي زاكسيون اللي درنا كانوا افيكاس يعني مزيانين، افيكاس سيفيزون كانوا كافيين، ولكن ماشي افيكاس راه بلو كو سيفيزون. هنا واش كانوا دي زاكسيون ما كافيين، سيتادير خصنا نعاودو نشوفو في الامر ديال هاد نون كونفورميتي ولا هاد لانومالي. لوبسيرفاسيون هنا ملاحظات، واش كاين شي ملاحظات. هنا ريسبونسابل اجي سؤال اسني. هنا لوبسيرفاسيون واش عندي شي ملاحظات؟ لا ما كان والو، يعني داكشي داز ابسط ما يرام. نقولو غيان اسينيالي، غيان RAS غيان اسينيالي، لا شيء يشار اليه. فوالا. دونك هكا غروسو مودو شفنا سي كوا لي نون كونفورميتي ايتترا، ودخلنا ان راه ممكن هادي نعمرو بها حتى لي ريكلاماسيون، الشكاوى، لي ريكلاماسيون بيان لي بلان. حتى هذا مثلا جاتني واحد الريكلاماسيون سوا من لي بارتي انتريسي، يعني ريكلاماسيون لي صيفط عليا واحد من لي بارتي انتريسي، مثلا الجماعه او الريفران المجاور للبروجي ديالي ايتترا، او لا انا اللي نصيفط ريكلاماسيون de la partie intéressée وكاينه une réclamation vers la partie intéressée في اتجاه لا بارتي انتريسي. لا ميم شوز ممكن نخدم بهاد لافيش، ولكن حنا غنشرحو كل حاجه بوحدها. دونك دابا شرحنا اليوم لي نون كونفورميتي بلا ما ندخلو في لا تيوري ايتترا. ممكن لا تيوري يعني نديسكوتيوها سور لو جروب واتساب، ولكن بوغ لا براتيك هذه هي النون كونفورميتي، سيتادير لو نون ريسبي دون اكزيجونس سوا كونتراكتويال سوا ريغلومونتير سوا نورماتيف. هذه هي نون كونفورميتي. عطيتكم هنا ليكزامبل دين فيش. ان شاء الله نحاول انني نخلي لكم في ليكزيرسيس ليكزامبل ديال دو فيش. انا بغيتكم تخدموا لي على دو فيش. نقدر نوريها لكم دابا نيش، نقدر نوريها لكم دابا نيش. دونك نوريكم الفيش الثانيه. لي صور سيتي ان سور دو نون كونفورميتي ديال جاكوبس.
لي صور كتعني safety observation report لو rapport d'observation pour la sécurité. دائما هنا لا دات الوقت الباج ولي صور نيميرو الرقم ديال هاد لي صور تنظيم. هنا سومي بار لوبسيرفاتور شكون اللي دار هاد الملاحظة مثلا مسيو حمزة مثلا مسيو حمزة. اوبسيرفاسيون شنو هو الملاحظة اللي شفنا مثلا لو نون باليزاج دي ترونشي يعني ملي تكون عندنا ترونشي حفرة ما تنديروش ليها لو باليزاج ديالها تما. دونك دابا شفنا هنايا لوبسيرفاسيون اللي لاحظنا هي لو نون باليزاج دي بور دو ترونشي. هنا راه ممكن نزيد واحد التصويرة با بروبليم. لي زاكسيون بريز التدابير المتخذة. اول حاجة لي زاكسيون كيغاتيف شنو خصنا نديرو سور بلاص باش éviter la propagation باش نجتنبو انتشار هذا المشكل. كاينين التدابير الاستعجالية ce sont les actions correctives immédiates prises oui ou bien non. كاينين des actions pour prévenir la répétition باش نجتنبو إعادة المشكل. هادو كنسموهم les actions correctives pour que le problème ne se répète pas. انا هنا تندير لكم الشرح في لا فيديو ولكن من بعد غنمسحو باش تعمروا هاد لافيش. نختاروا دو زيكزامبل دو بروبليم ان شاء الله. تكونتاكتوني في واتساب غنعطيكم دو زيكزامبل ديال دو بروبليم ونحاولوا نعمروا عليهم هاد لي فيش دو نون كونفورميتي. هنا كنشوفوا الاسباب الغير المباشره. واش كاين نقص في التعلم مونك دو فورماسيون. واش يعني ما كاينش ما درناش دي طول بوكس ما درناش دي فورماسيون دي سونسيبيليزاسيون حملات توعويه وكذا ايتترا. نقص في الكونفيكسيون يعني القناعه عند العمال ما مقتنعينش يعني بهاد السلوكات ديال لو ريسبي ديال لي كونسيني اش اس او اولا فقط السوسيتي عندها واحد المونك دي ريسورس نقص في الموارد. دابا هاد لي زاكسيون كوريكتيف اللي حددنا هنا غنشوفوهم واش داروا اسكو لومبلويي ا كوريجي لوبسيرفاسيون. واش هاد لي زاكسيون كوريكتيف اللي درنا في لو بلان داكسيون دانومالي واش داروا ولا لا وي ولا نو. لونغاجمون هنا الالتزام. Est-ce que l'employé a montré à l'observateur sa compréhension de l'observation et son engagement à ne plus répéter la condition. واش هاد لومبلويي واش هاد العامل بين لداك السيد اللي دار لوبسيرفاسيون يعني الاش اس او انه فهم هاد الانومالي اللي هي لو نون باليزاج وما غاديش يعاود يكررها وي او لا نو. هنا لي زاكسيون كوريكتيف نكتبوهم مثلا assurer l'installation des garde-corps selon les règles d'art citées par le maître d'ouvrage. يعني ندير دي garde-corps ولي garde-corps راه هضرنا عليهم ياك هضرنا على لي garde-corps فاش قلنا راه كيتكونوا من 3 مثلا. هذا هو الغارد-كور تيكون الفوقاني كيتسمى الليس الوسطاني السوليس وتحت البلانت. قلنا تتكون فيه ما بين متر حتى المتر 10 وكيكون البلانت خاصها تكون ماتيريو ريجيد خاصها تكون قاصحه وكتكون فيها في ليبيسور ديالها اونتر 15 à 20 cm. Si vous avez plus d'éclaircissements على لي garde-corps n'hésitez pas de me contacter sur le groupe WhatsApp. دونك دابا غادي نحاول انني نمسح هذا الشيء باش تخدموا لي التمرين. حاولوا تكونتاكتوني في الجروب واتساب ان شاء الله باش نعطيكم هذا التمرين que vous devez effectuer. دونك هنا ميرسي بور فوتر اتونسيون. نشوفو ان شاء الله الفيديو الجاي نحاولوا اننا نشوفوا فيه لي ريكلاماسيون. كما قلت لكم فرا فقط غير لافيش الاولى اللي وريتكم راه ممكن نخدموا بها الريكلاماسيون الشكاوى اللي تيجونا اولا الشكاوى حنا اللي كنصيفطوا اللي كنسميو الشكاوى اللي كيجونا réclamation de la part des parties intéressées. الشكوى اللي يقدر انا نصيفط هي réclamation vers les parties intéressées. Donc merci pour votre attention ونشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. شكرا.